يا اهلا وسهلا، تفضلوا. هلا عمو. هلا اخويا. لا هلا ولا مرحبا. والله عمو انا جمعت كل طاقتي وقوتي وجيت اخطب بنتكم. طالع على ابوك جريء. شكرا بابا. ولك ابو حلق اللي لزق، انا اعطيك بنتي. انت شنو تشتغل؟ اني مشهور على التيك توك، اصنع محتوى. وشنو محتواك؟ احنا نسوي محتوى انا وبابا وماما، نرقص، كل احنا نرقص. تقعدون لاخرتكم بالعقال. okay عمو. ود بابا. خلينا نقول انا صرت زمال وطيتك على السوله، اذا واحد اعتدى عليها شو تسوي له؟ اي يعتدي عليها والله اصير عصبي واروح اقول للبابا عليها. لا ابني لا تتعصب. زين بابا شو يسوي؟ غير ادعى عليه. عافية بابا عافية. يا يابا راح يجلطوني ذولا. شو قوم خلي تعارك بلكي يطلع بك رجوله شوية. okay عمو يلا قوم تعال. يلا شو تعارك وياي؟ بابا شوف شو راح اسوي بيه، انت واحد حقير.